اصفراني اللون حلو الانتصار. مفاجأة: الاتحاد يضم نجم الهلال جوميز مقابل صفقة نارية. كورنادو يتحدى الهلال والنصر. حقيقة تكافل وزارة الرياضة بصفقة انتقال كورنادو إلى الاتحاد. هل انتهت علاقة بليغوفيتش مع نادي الاتحاد؟ السلام عليكم متابعينا. سؤال نشرتنا: ما رأيكم لو تمت صفقة جوميز للعميد؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والآن إلى تفاصيل النشرة. كشف الإعلامي عبد العزيز المريسل أسرارا جديدة عن البيت الهلالي قبل بداية الموسم الرياضي الجديد. والهلال استعد للموسم الرياضي الجديد بالتعاقد مع المدير الفني البرتغالي ليوناردو غارديان، بالإضافة إلى ظهير أيمن القادسية الشاب حمد اليامي والمهاجم الكاميروني فينيسنت أبو بكر من بشكتاش التركي. وأشار المريسل في تغريدة عبر صفحته بموقع التدوينات القصيرة تويتر إلى أن البيت الهلالي يغلي في الوقت الحالي. وأوضح الإعلامي الرياضي أن غارديان أخبر إدارة الهلال برئاسة فهد بن نافل باستحالة بقاء الثنائي الهجومي الفرنسي بافتن بجوميز والمالي موسى ماريغا معا في الموسم الجديد. ولفت المراسل إلى أن المدير الفني البرتغالي اشترط التخلي عن جوميز أو ماريغا في الميركاتو الصيفي الحالي. وإذا صدقت معلومة المراسل فإن اللاعب الأقرب للرحيل عن الهلال في الصيف الحالي سيكون جوميز البالغ 35 عام، خاصة أن ماريغا انضم إلى الزعيم منذ شهر فقط. واستغناء الهلال عن جوميز سيكون بمثابة الهدية إلى الاتحاد، الذي يبحث عن مهاجم أجنبي كبير لضمه إلى صفوف الفريق الأول لكرة القدم. وبالفعل فاوضت الإدارة الاتحادية خلال الأيام القليلة الماضية العديد من الأسماء الهجومية، وهي المغربي عبد الرزاق حمد الله من النصر، الإماراتي علي مبخوت من الجزيرة، الإسباني دييغو كوستا لاعب حر، الجزائري إسلام سليماني من أولمبيك ليون. ولكن يبدو أن الاتحاد فشل في حسم التعاقد مع أي من هذه الأسماء ليكون خيار جوميز متاحا أمام إدارة الحائل. والمثير في الأمر أن الاتحاد كان يرغب في التعاقد مع جوميز في صيف 2018 قبل تدخل الهلال برئاسة سامي الجابر وقتها، والذي حسم الصفقة لمصلحة فريقه. وقد يضطر الاتحاد لعرض مجموعة من اللاعبين على الهلال من أجل شراء المهاجم الفرنسي، وهم الحارس فواز القرني، قلب الدفاع زياد الصحفي، الجناح وصانع الألعاب فهد المولد. ومن المتوقع أن تلعب الصداقة بين الحائل وبن نافل دورا كبير في إتمام الصفقة إذا دخلت حيز التنفيذ. جدير بالذكر أن هذه الصفقة ستضر في المقام الأول النصر، الذي يرغب بشدة في التعاقد مع القرني والمولد. قامت وسائل الإعلام البرازيلية بانتقال مواطنها إيغور كورنادو إلى صفوف نادي الاتحاد خلال الميركاتو الصيفي قادما من الشارقة الإماراتي. وأعلن الاتحاد تعاقده رسميا مع كورنادو لمدة موسمين خلال الانتقالات الصيفية، مع وجود بند بأحقية التمديد لموسم ثالث. وأكدت جلوبو أن صفقة انتقال كورنادو من الشارقة كلفت خزينة الاتحاد 12 مليون دولار، ما يوازي 62 مليون ريال برازيلي، والتي تعد أغلى صفقة في التاريخ بين ناديين عرب. أكد كورنادو أن انتقاله للاتحاد سيكون تحدي جديد له، فالعميد فريق مميز للغاية ويضم لاعبين برازيليين مشهورين، وسيبذل قصارى جهده على أرض الملعب. وتابع أنه سيقاتل بقوة من أجل الفوز والمنافسة بقوة على جميع الألقاب في المسابقات مع جروهي وبرونو هنريكي ورومارينيو. كشف الناقد الرياضي هتان النجار عن حقيقة الأنباء المتداولة بشأن تكفل وزارة الرياضة بقيمة صفقة انتقال البرازيلي إيغور كورنادو إلى صفوف الاتحاد قادمة من الشارقة الإماراتي في صفقة تصنف بأنها الأغلى في الميركاتو الصيفي الحالي. وأعلن نادي الاتحاد عن تعاقده رسميا مع كورنادو قادمة من الشارقة الإماراتي لمدة موسمين، مع أفضلية التجديد لموسم ثالث، فيما كشفت تقارير صحفية عن تقدير الصفقة ب 12 مليون يورو. وفي مقال عبر صحيفة الرياض أكد النجار أن ما قيل بشأن دعم وزارة الرياضة للاتحاد بشكل خاص واتهام الوزارة بمجاملة بعض الأندية على حساب أخرى غير صحيح، مؤكدا أن الاتحاد يضم شخصيات شرفية آثرت أن تقدم الدعم لناديها في الخفاء، وكانوا في الموعد عندما احتاجهم الاتحاد.
شدد النجار على تكفل شخصية اتحادية بارزة بقيمة صفقة كورنادو كهدية للكيان الاتحادي، ولا تزال الرغبة قائمة لديها في تقديم المزيد من الصفقات، شرط أن يتم الانتهاء أولا من شهادة الكفاءة المالية وبعد ذلك فتح ملف المهاجم. ولا تزال محاولات الاتحاد على قدم وساق من أجل سداد الالتزامات المالية على النادي وإغلاق قضايا سابقة ضد النادي من أجل الحصول على شهادة الكفاءة المالية التي تمكن العميد من قيد الصفقات الجديدة قبل الموسم الرياضي الجديد. كشفت تقارير صحفية الثلاثاء تطورات علاقة نادي الاتحاد برئاسة أنمار الحائلي مع الصربي ألكسندر بريغوفيتش مهاجم فريق العميد وحقيقة إنهاء تعاقده. ووفقا لما أوردته صحيفة الرياضية السعودية، فإن إدارة نادي الاتحاد لا تزال تنتظر موافقة وزارة الرياضة على صيغة الاتفاقية المبدئية للتسوية مع بريغوفيتش. وأوضحت الصحيفة السعودية أن بريغوفيتش وافق على التسوية التي تمت مع نادي الاتحاد الأسبوع الماضي بعد مفاوضات طويلة شهدت شدا وجذب بين اللاعب وناديه. وأشارت الصحيفة السعودية إلى أن بريغوفيتش لا يزال لاعبا اتحادي بحسب كشوفات الفريق والعقد بين الطرفين، لكنه أصبح خارج حسابات العميد ولن يكون ضمن قائمة أجانبه في الموسم الجديد. ولفتت الصحيفة السعودية إلى أن تسوية الأمور المادية بين نادي الاتحاد وبريغوفيتش تعتبر مسألة وقت لا أكثر، خاصة بعد التعاقد أخيرا مع البرازيلي إيغور كورنادو لمدة موسمين ليكون بديلا للصربي. ترددت أنباء خلال الأيام الماضية عن تقديم إدارة نادي الاتحاد خطابا رسمي لوزارة الرياضة يفيد بوصولهم إلى صيغة اتفاق مع بريغوفيتش وافق خلاله اللاعب على التنازل عن مليون يورو من أصل 8.4 مليون يورو للعامين المتبقيين في عقده. وانضم بريغوفيتش صاحب 31 عام لصفوف فريق الاتحاد في يناير 2019 قادما من باوك اليوناني، ويرتبط بعقد مع العميد حتى يونيو 2023 المقبل. وشارك المهاجم الصربي في 25 مباراة مع فريق الاتحاد خلال الموسم 2020-2021 في جميع المسابقات، وسجل خلالهم 8 أهداف بحسب موقع ترانسفير ماركت العالمي. نجحت إدارة نادي الاتحاد السعودي في حل قضية على العميد مع نظيره الفيصلي في الفترة الأخيرة. وقالت صحيفة الشرق الأوسط اليوم إن إدارة نادي الاتحاد اتفقت مع نظيرتها في الفيصلي على مبدأ المقايضة بشأن اللاعب محمد الثاني مقابل مبلغ إعارة خالد السميري لصفوف الفيصلي بالموسم الماضي الذي شارك في الفوز بلقب كأس الملك. وأشارت الصحيفة أنه تبقت على نادي الاتحاد السعودي قضيتين لمصلحة الفيصلي بخصوص انتقال الثنائي عبد العزيز البيشي وحمدان الشمراني مقابل 7 ملايين ريال، وهو المبلغ المفترض أن تدفعه إدارة العميد ضمن قضايا عليه يجب أن يتم سداده خلال 30 يوم فقط، وإلا سيتم خصم نقاط من رصيده في الموسم المقبل. وشددت الصحيفة على أن إدارة نادي الفيصلي رفضت أي حلول بشأن جدولة المبالغ المستحقة لدى الاتحاد بسبب الحاجة لتلك الأموال في ظل ارتفاع حجم مصروفات النادي بعد تواجده في دوري أبطال آسيا للموسم المقبل لأول مرة في تاريخه. وأوضحت الصحيفة أن القضية السابقة منذ عامين ولم تجدي نفعا كل الطرق الودية التي سارت فيه إدارة الفيصلي مع نظيرتها في الاتحاد، ولذلك يتمسك بالحصول على المبالغ المالية دفعة واحدة دون أي جدولة بالفترة المقبلة. واختتمت الصحيفة تقريرها بأن المبلغ المستحق على إدارة نادي الاتحاد في قضية اللاعب محمد الثاني تقدر بحوالي 250 ألف ريال، وهو الذي سوف يتم تسويته بسهولة مقابل قيمة إعارة خالد السميري.